كانوا يقدروا يعرضوا أرقام أو إحصاءات عن معاناة حيوانات التجارب، تحقيق صحفي أو وثائقي، بس الطريقة اللي عرضت فيها المعاناة وقدمت فيها الرسالة كانت أكثر إبداعاً وأقوى تأثيراً. كيف ما تتعاطف وهو يكلمك بنفسه، أرنب مضروب مسكين محروق معمي بس كابر. اليوم فيلم يراجع سيف رالف. لإيماننا بأهمية الأفلام القصيرة وبأنها مساحة تجريب وإبداع رهيبة يخرج منها صناع أفلام حقيقيين، في فيلمر شورتس حنراجع بشكل سريع أفلام قصيرة قوية. حقول لك في بداية كل فيديو قصة الشورت، فين تقدر تشاهده وليش لازم تشاهده، ومن بعدها ححرقه وحراجعه بشكل سريع. وخير بداية في هذه السلسلة هو الستوب موشن القصير الرائع سيف رالف. Like that? Brilliant. Oh, just like in the movies. ستوب موشن موكيومنتري صدر في أبريل 2021. بطله هو أرنب تجارب لشركات مستحضرات تجميل، يتكلم معانا بأسلوب وثائقي عن معاناته. إنتاج جيف فيسبا لمنظمة الهيومن سوسايتي انترناشونال الغير ربحية، كتابة وإخراج سبنسر ساسر، وأداء صوتي رائع من المخرج والكاتب تايكا وايتيتي في صوت الشخصية الرئيسية الأرنب رالف. قوي مؤلم وساخر مضحك في نفس الوقت. 4 دقائق فقط، موجود على يوتيوب. حترك لك رابط النسخة الأصلية ذات الجودة العالية تحت في خانة الوصف. طبعا لو بحثت حتلاقي نسخ أخرى مترجمة للعربية، لكن احرص انك تشاهده بجودة عالية عشان تستمتع بالتفاصيل اللي ححرقها عليك الآن. فبليز لا تكمل الفيديو إذا ما شفته، وحتى لو شفته روح شوفه ثاني، كلها 4 دقائق. اكتب سيف رالف على يوتيوب، شوفه وارجع لي. Let's go. As you can see, I'm blind in my right eye and this ear. Can't hear nothing but ringing now. رالف تستر وأبوه تستر وجده تستر، بس هو حابب الشغلة هذه في سبيل انك انت تحصل على مزيل عرق أأمن او انك انت تحطي روج أحلى. هو مبسوط انه يضحي بأعضائه وأعصابه كل يوم عشان البشر. طبعا كل هذا نسمعه بلسانه في نبرة صوت حزينة جدا، ودمعة تجمعت في عينه قبل ما جات اليد البشرية وأخذته من بيته وودته على معمل التجارب. وهناك نسمع نداء الاستغاثة من أصدقائه الأرانب، لكن لما ترجع الكاميرا عليه يقول للمصور تقدر تشيلهم في الإديت صح؟ وإلى نهاية الفيديو حتى بعد ما عمولوا عينه الثانية وسلخوه وشلفتوه يرجع يقول شكرا يا بشر، شكرا لتجريب مستحضراتكم علينا يوميا. من غيركم ما كنا حنعرف نعيش، ما كنا حنعرف نشتغل، كنا حنكون أرانب مرميين في الشوارع أو في حقول زي أي أرنب طبيعي. Ralphie, what's with the camera crew, bro? Oh, they're just following me around, making a documentary or something. Can you ask them to get us out of here? Yeah, what will we see? Come on, Ralphie, just I'm ask them to really get us out of scared. here. Tell my mom I I don't love want to her. die. الكونسبت رهيب، توعوي لكن إبداعي، بعيد كل البعد عن المباشرة المملة، والكتابة فعالة، كوميديا سودة تضحكك لكن توجعك وتجبرك تتعاطف مع الكوز. أداء وايتيتي كان رهيب، ناسب الشخصية جدا، وحتى باقي الفويس آكترز الكل زبط. تصميم الدمى احترافي وبديع، كأنك تشوف فانتاستيك مستر فوكس لويز أندرسون. باختصار 10 من 10، علامة كاملة في كل أدوات صناعة الصور المتحركة في هذا الفيلم اللي كان 4 دقائق بس. طبعا ال4 دقائق هذه أخذت منهم سنة تحت التطوير والإنتاج. أندي جنت البابت ماستر اللي اشتغل قبل كده على فانتاستيك مستر فوكس، آيل اوف دوغز وذا جراند بودابست، يقول إنه أخذ منه 5 أسابيع بس عشان يصمم رالف ويغطيه بالفرو. تايكا وايتيتي لما نزل بوستر الفيلم في تويتر كتب إنه لو شفت الفيلم وما حبيته فأنت إنسان تكره الحيوانات، وإنكم أنت وهو ما تقدروا تكونوا أصحاب. وأنا حعد لك آخر جملة كتبت في الفيلم ألا وهي: لا يستحق أي حيوان أن يعذب أو يموت باسم الجمال. So good. إنه البشر يذبحوا الحيوانات أو يتغذوا عليها أو يربوها، هذه مواضيع ثانية نقدر نتكلم ونتناقش فيها براحتنا، بس ما أعتقد في شخص عاقل متسامح مع المعاناة اليومية لهذه الحيوانات من قبل شركات جشعة تسترخص وتستخدم مواد كيميائية غير طبيعية وتعذب هذه الحيوانات جسديا ونفسيا بشكل يومي. فخلونا ننتبه إحنا إيش قاعدين نشتري، ونبحث أكثر عن الكروليتي فري برودكتس، ونحاول نساهم
في تخفيف المعاناة عن كثير من الأرواح البريئة. طبعا يجيني دحين واحد يقول لي يا عم البشر قاعدة تموت في فلسطين وسوريا وانت قاعد. أقول له عارف والله، بس أنا ماني مناضل حقوقي، أنا إنسان متذوق سينما، شفت فيلم عجبني آمنت بموضوعه فقررت أتكلم عنه. وبعدين عالمنا ما شاء الله مليان مشاكل، حنسيبها كلها وما نتكلم إلا على المشاكل اللي الناس تموت فيها؟ يعني خلاص معناه تعذب حيوانات ما الناس بتموت، ارمي مخلفات ما الناس بتموت، تحرش في بنات ما الناس بتموت، لازم احد يموت عشان نبدأ نتكلم وناخذ خطوة؟ سبسكرايب يسهل تواصلنا، لايك لو عجبكم الفيديو، وقولوا لي ايش في افلام قصيرة ثانية تحبوا تشوفوها في فيلمر شورتس، ودائما كونوا في المرس. 4 شهور بس عشان يصنع رالف ويغطيه بالفرو. 5 أسابيع مش 4 شهور كذبت.